السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة التخرج، الحمد لله على نعمة التفوق، الحمد لله أولا وآخرة، ظاهرا وباطنة، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله على النجاح والتبريكات، الحمد لله على الفضل والبركات، والصلاة والسلام على معلم الخير وأعظم القدوات محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم الباقيات. أما بعد، أصحاب الفضيلة والمعالي والسعادة، ضيوفنا الكرام، الآباء والأمهات، وأساتذتنا الأجلاء، وطلاب العلم والعرفان، أيها الحفل الكريم، نرحب بكم بترحيبات عاطرة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، فإن تشريفكم حفلتنا ومشاركتكم مناسبتنا ومما يزيد سعادتنا. ونحن طلاب الدفعة 40 من طلاب كلية الحديث الشريف في جامعة أبي بكر الإسلامية، وهي جامعة إسلامية عالمية منهجية دعوية مؤسسة على العقيدة السلفية، أصلها ثابت وفروعها في الآفاق، الناشئة على أيدي الأمناء وفي قواعدها دماء الشهداء، برئاسة الشيخ محمد ظفر الله رحمه الله تعالى رحمة واسعة. فندعو الله أن تكون هذه الجامعة دائمة شامخة إلى يوم القيامة. أيها الجمع الكريم، أقف اليوم أمامكم أصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني الخريجين، وأنا أفتخر بهم وبكون منهم، أن نلقي بعض رسائل مما تجول في خواطرنا من أجل الفرح والسرور. أما الرسالة الأولى فالشكر والامتنان لرب الأنام، امتثالا لقوله تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. فإن أولى وأول من نشكر ولا نشكر معه أحدا سواه هو الله سبحانه جل في العلا. ربنا لك الحمد، أنت أهل الثناء والمجد. ورسالة ثانية، نقدم الشكر الجزيل لآبائنا وأمهاتنا الحاضرين منهم اليوم ومن حضروا في قلوبنا وهم تحت الثرى. ها نحن صنيعكم، ها نحن حصاد أيديكم الكريمة، بارك الله في الغرس فأينع، فسلمت أياديكم لنا أجمع. ولا نقول لكم إلا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ورسالة ثالثة، نقدم الشكر والامتنان من قلوب فائضة بالمحبة والاحترام إلى جميع أساتذتنا الكرام، على رأسهم مدير الجامعة ونائب مدير الجامعة وشيخ الحديث في جامعة أبي بكر الإسلامية، ومدير التعليم ومشرف العام في جامعة أبي بكر الإسلامية، ومدير مجلد الأسوة الحسنة، ومدير الامتحانات. ولا ننسى شيخنا الرحيل الشهيد ضياء الرحمن تقبل الله شهادته، الذي كانت حفلاتنا في السنوات الماضية تتلألأ من وجهه النيرة، واليوم حفلتنا خالية عن شيخنا الرحيل ضياء الرحمن. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا أساتذتنا الكرام، أنتم خير قدوة لنا، غرستم قيم البذل والعطاء، أحييتم فينا حس القيادة والشعور بمسؤوليتنا. شكرا لدعمكم، شكرا لتوجيهكم، شكرا لمحبتكم، شكرا لمحبتكم، فجزاكم الله عنا خير الجزاء. وافتخروا بنا اليوم، فإنا لكم إن شاء الله خير خلف لخير السلف. وكذلك نشكر كل من ساعدنا في مجال التعليم. ورسالة الرابعة لي ولإخوان الخريجين، أيها الخريجون، أنتم نجوم هذه الجامعة، قد وقعت على أكتافنا أمانة عظيمة. أيها الخريجون، وصايا لنفسي ولكل نفس طموحة: الأولى أن نشكر الله على نعمة الإسلام وعلى نعمة التوحيد وعلى نعمة العلم. والثانية أن نتقي الله في السر والعلن. والثالثة مراجعة العلم وعدم الانقطاع عنه.
والعمل بالعلم. أيها الخريجون، فعلينا أن نحرص حرصا عظيما بتقوى الله والعمل بالعلم، فإن إذا رجعنا قدوة ينظر إلينا الناس يقتدون بأقوالنا وأفعالنا، فقد نأتي يوم القيامة فنحمل أجورا كريمة كثيرة ولا نعلم من أين حصلناها، وعلى العكس فنأتي يوم القيامة فنحمل أثاما كثيرة ولا نعلم من أين حصلناها. وأخيرا اسمحوني أن أخاطب هذه الجامعة أمام هذا الملأ. حديث محب لحبيبي، حديث محب لحبيبي، شكرا يا جامعتي مكمن ولاي واعتزاز. سأبقى فخورا ما حييت بأني كنت طالبا في جامعة أبي بكر الإسلامية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.